start. Just on time. The 6,710th meeting of the Security Council is called to order. The provisional agenda for this meeting is the situation in the Middle East. The agenda is adopted. Under Rule 37 of the Council's Provisional Rules of Procedure, I invite the representatives of Qatar and the Syrian Arab Republic to participate in this meeting. It is so decided. On behalf of the Council, I welcome His Excellency Sheikh Hamad bin Jassim bin Jabbar bin Hamad Al Thani, Prime Minister and Minister of Foreign Affairs of the State of Qatar, Chairman of the current session of the Arab League Council at the ministerial level, and request the protocol officer to escort him to his seat at the Council table. In accordance with Rule 39 of the Council's Provisional Rules of Procedure, I invite His Excellency Mr. Nabil El-Arabi, Secretary General of the League of Arab States, to participate in this meeting. So decided. I wish to welcome the presence at today's meeting of the distinguished ministers and the distinguished Deputy Secretary General. Your presence is an affirmation of the importance of the subject matter to be addressed. The Security Council will now begin its consideration of item 2 of the agenda. I wish to draw the attention of Council members to document S/2012/71, a letter dated 24th January 2012 from the Secretary General addressed to the President of the Security Council. I now give the floor to His Excellency Sheikh Hamad bin Jassim bin Jabbar bin Mohammed Al Thani, Prime Minister and Minister of Foreign Affairs of the State of Qatar, Chairman of the current session of the Arab League Council at the ministerial level. You have the floor, sir. Thank you, Mr. President. I will speak in Arabic, so if you would like to use. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، اسمحوا لي أن أتقدم لسعادتكم بالتهنئة لرئاستكم مجلس الأمن، ونعبر لكم عن الشكر والامتنان ولبقية أعضاء المجلس على عقد هذه الجلسة للمجلس لتمكين من أداء المهمة التي كلفنا بها. السيد الرئيس، لقد طلب مجلس جامعة الدول العربية على المستوى الوزاري بقراره المتخذ في اجتماع بالقاهرة في 22 يناير الماضي أن أتولى بصفتي رئيس للجنة الوزارية العربية المعنية بالشأن السوري مع سعادة الأمين العام لجامعة الدول العربية إبلاغ مجلس الأمن بالخطة التي اعتمدها بموجب هذا القرار، والطلب من مجلس الأمن دعم الخطة المذكورة طبقاً لقرار مجلس الجامعة. السيد الرئيس، أود أن أؤكد منذ البداية بأن مصلحة سوريا هي هدفنا الأول والأخير، وبالتالي ضرورة حماية سيادة سوريا واستقلالها السياسي ووحدة أراضيها وضمان الاستقرار فيها، وبالمثل نؤكد على ضرورة تماسك الشعب السوري ووحدته وتآلف أطيافه وحماية جميع فئاته العرقية والدينية والاجتماعية. إن سوريا بنسيجها الاجتماعي الفريد وأصالتها الفكرية والحضارية عزيزة على كل العرب، وأنني أتحدث إليكم اليوم لأبلغكم بما قررته منظمة كل العرب. نحن نجتمع اليوم وأنظار الثكالى واليتامى والأرامل وآلاف الجرحى والمعتقلين والمشردين والأطفال والشباب والشيوخ والنساء تتطلع إلينا بدافع الأمل بأن تلقى الدعم من مجلس الأمن لكي ينعموا بالحياة الحرة الكريمة القائمة على الحق والعدل والحكم الرشيد. إن تحقيق آمال الشعب السوري بين أيديكم، وهي من مسؤوليتكم بموجب الميثاق، بل هي أمانة في أعناق الجميع بحكم مسؤولياتنا الإنسانية. ولقد سعينا في إطار جامعة الدول العربية بالعمل الصبور والدؤوب والمسؤول لتوفير الحلول التي تفضي إلى تسوية السلمية للأزمة السورية،
فقد اعتمدت الجامعة العربية منذ 27 أغسطس 2011 مبادرة استهدفت وقف العنف وإجراء الحوار الوطني الشامل مع المعارضة من أجل درء الأخطار الناجمة عن تفاقم الوضع وضمان تحقيق الإصلاحات في مناخ آمن ومنضبط. وقد كانت فقرات المبادرة وآليات تنفيذها متوازنة وتتصف بالشفافية والموضوعية كسبيل وحيد لتحقيق التسوية السلمية للأزمة باتجاه الأهداف التي ذكرتها. وفي 26 أكتوبر 2011 أكد مجلس الجامعة في دورته غير الاعتيادية المنعقدة في القاهرة مجدداً الموقف العربي بقرار طالب بالوقف الفوري والشامل لأعمال العنف والقتل ووضع حد للمظاهر المسلحة والتخلي عن المعالجة الأمنية تفادياً لسقوط مزيداً من الضحايا والانجراف نحو اندلاع صراع بين مكونات الشعب السوري وحفاظاً على السلم الأهلي وحماية المدنيين ووحدة نسيج المجتمع السوري. وقد قضى القرار بتشكيل المجلس في هذه الدورة لجنة عربية وزارية برئاستي وعضوية معالي وزير خارجية الجزائر والسودان وسلطنة عمان ومصر والأمين العام للجامعة العربية تكون مهمتها الاتصال بالقيادة السورية لوقف كافة أعمال العنف والاقتتال ورفع كل المظاهر العسكرية وبدء الحوار بين الحكومة السورية وأطراف المعارضة لتنفيذ الإصلاحات السياسية التي تلبي طموحات الشعب السوري. كما نص على إجراء الاتصالات اللازمة مع الحكومة السورية وأطراف المعارضة للبدء في عقد مؤتمر حوار وطني شامل بمقر الجامعة العربية وتحت رعايتها من أجل تحقيق التطلعات المشروعة للشعب السوري. وفي 26 أكتوبر 2011 أجرت اللجنة الوزارية في دمشق مناقشات مع الرئيس السوري بشار الأسد وتوصلت في اجتماعها المنعقدة مع الجانب السوري في الدوحة يوم 30 أكتوبر 2011 إلى اتفاق حول خطة عمل رحب بها مجلس الجامعة في دورته غير الاعتيادية المستأنفة على المستوى الوزاري بمقر الأمانة العامة بتاريخ 2 نوفمبر 2011 بقرار أرفقت به الخطة. وقد ثبتت الخطة الموافقة السورية الرسمية على ما يلي: 1. وقف كافة أعمال العنف من أي مصدر كان حماية للمواطنين السوريين، الإفراج عن المعتقلين بسبب الأحداث الراهنة، إخلاء المدن والأحياء السكنية من جميع المظاهر المسلحة، فتح المجال أمام منظمات جامعة الدول العربية المعنية ووسائل الإعلام العربية والدولية للتنقل بحرية في جميع أنحاء سوريا للإطلاع على حقيقة الأوضاع ورصد ما يدور من أحداث. كما نصت الخطة على أن تباشر اللجنة الوزارية مع إحراز التقدم الملموس في تنفيذ الحكومة السورية لتعهداتها القيام بإجراء الاتصالات والمشاورات اللازمة مع الحكومة ومختلف أطياف المعارضة السورية من أجل الإعداد لانعقاد مؤتمر حوار وطني خلال أسبوعين من تاريخها. وللأسف لم تلتزم الحكومة السورية بتنفيذ تعهداتها تنفيذاً كاملاً وفورياً بمبادرة الجامعة التي اعتمدت في 2 نوفمبر، مما حدا بمجلس الجامعة على المستوى الوزاري أن يقرر في 12 نوفمبر 2011 اعتماد جملة من الإجراءات من بينها إيقاع عقوبات اقتصادية وسياسية ضد الحكومة السورية ودعوة جميع أطياف المعارضة السورية للاجتماع في مقر الجامعة العربية خلال 3 أيام للاتفاق على رؤية موحدة للمرحلة الانتقالية المقبلة في سوريا. وفي ذلك الاجتماع بعد أن تبلورت فكرة إرسال بعثة مراقبين عربية إلى سوريا ليست بقصد إعطاء أي طرف فرصة لكسب الوقت، وإنما لغرض وقف العنف وحقن الدماء. وافق مجلس الجامعة على مشروع البروتوكول بشأن المركز القانوني للبعثة التي كلفت بالتحقيق من تنفيذ الخطة العربية لحل الأزمة
وتوفير الحماية للمدنيين. وفي حالة عدم توقيع الحكومة السورية على البروتوكول أو إخلالها بأحكامه وعدم إيقاف عمليات القتل وإطلاق سراح المعتقلين، قضى القرار بأن يعقد المجلس الاقتصادي والاجتماعي للجامعة للنظر في فرض عقوبات اقتصادية. وقد أبلغ هذا القرار إلى الأمين العام للأمم المتحدة وطلب إليه اتخاذ الإجراءات اللازمة بموجب ميثاق الأمم المتحدة لدعم جهود الجامعة العربية. وفي 27 نوفمبر 2011 اعتمد مجلس الجامعة على المستوى الوزاري حزمة من العقوبات من ضمنها وقف رحلات الطيران إلى سوريا وبما لا يؤثر على الشعب السوري. واتفقت اللجنة الوزارية في اجتماعها المنعقد في الدوحة في 3 ديسمبر 2011 على التفاصيل المتعلقة بها والإجراءات اللازمة بشأنها. والجدير بالذكر أن اللجنة الوزارية العربية واصلت اجتماعاتها لمتابعة التطورات في الوضع السوري، حيث اجتمعت في الدوحة في 17 ديسمبر وفي القاهرة في 8 يناير 2012. ومع كل هذه الجهود ومن بينها الاتصال مع الحكومة السورية، لجأ الجانب السوري إلى تقديم التعديلات تلو الأخرى على مشروع البروتوكول وإثارة الاستفسارات التي قدمت للجامعة إيضاحات وإجابات بشأنها لمدة استغرقت أكثر من شهر. وكان الغرض السوري الواضح منها المماطلة والتسويف للتنصل من مسؤولياته في تنفيذ تعهداته، مما أكد عدم وجود إرادة سياسية للحكومة السورية للتوقيع على البروتوكول والالتزام بتنفيذ بنود الخطة العربية. وبعد انهيار حاجز الخوف وبدأ التصدي الشعبي دفاعاً عن النفس ضد أعمال القمع العسكري والأمني، وقعت الحكومة السورية على البروتوكول في 19 ديسمبر 2011. وتم أثر ذلك إرسال بعثة المراقبين العربية، وهي أول تجربة في تاريخ الجامعة العربية. وليس من المستبعد أن يكون غرض الحكومة السورية للأسف من ذلك التوقيع تمرير وإكمال الحل العسكري تحت غطاء الالتزام بالبروتوكول. وفي الحقيقة أن الحكومة السورية لم تنفذ بنودا رئيسية من البروتوكول، وخاصة تلك التي تتعلق بالتنفيذ الفوري لخطة العمل العربية التي وافقت عليها. أردت أن أقدم لكم هذا الملخص المركز عن الجهود العربية مع قناعتي بمتابعتكم لتطورات الأزمة السورية، لكي يتفهم المجلس منه الأسباب التي دفعت الدول العربية إلى اعتماد قرارها الذي كلفنا بنقله إليكم. ففي الاجتماع الأخير للجنة الوزارية العربية ومجلس الجامعة على المستوى الوزاري في القاهرة بتاريخ 22 يناير الماضي، تمت مراجعة شاملة لعمل بعثة المراقبين على أساس التقرير الذي قدمته. وقد اعتمد ذلك الاجتماع قراراً يتضمن مبادرة أقرها الجميع حول خطة متكاملة للتسوية السلمية للأزمة السورية، والتي يمكن أن تحظى بالقبول والتنفيذ من كافة الأطراف بحسن نية وبدون تعنت أو مماطلة أو تسويف. وقد وزع القرار المذكور عليكم. إن هذه الخطة تشكل خارطة الطريق تنسجم مع ميثاق الأمم المتحدة لمعالجة الأزمة معالجة سياسية ديمقراطية راشدة، وتهدف إلى تحقيق انتقال سلمي للسلطة. فهي تنص على تشكيل حكومة وحدة وطنية خلال شهرين ترأسها شخصية متفق عليها وتشارك فيها المعارضة، ويكون من بين مهامها الإعداد لانتخابات برلمانية رئاسية تعددية حرة بموجب قانون ينص على إجرائها تحت إشراف عربي ودولي. كما مدد القرار مهمة بعثة المراقبين العرب لمدة شهر، علما بأن الأمين العام للجامعة أعلن في 28 يناير وقف عمل البعثة إلى حين عرض الموضوع على مجلس الجامعة بسبب تدهور الأوضاع الأمنية بشكل خطير نتيجة تصعيد الخيار الأمني. السيد الرئيس، لقد بدأت الجامعة العربية ببحث الأزمة السورية بعد حوالي 6 أشهر من اندلاعها، ونحن نأتي إليكم بعد أن حاولنا ل5 شهور أخرى
لكي تقوم الحكومة السورية بحل الأزمة مع شعبها طبقا لمقررات الجامعة العربية. لقد انطلقنا من جهودنا من الحرص على وحدة سوريا واستقرارها بصفتها عضواً مهماً في الأسرة العربية، ولكن مبادراتنا وجهودنا ذهبت أدراج الرياح للأسف، إذ لم تبذل الحكومة السورية أي جهد مخلص للتعاون مع جهودنا، ولم يكن لديها حل للأسف سوى قتل شعبها. فالواقع يشهد بأن نزيف الدم لم يتوقف، وأن آلة القتل ما تزال تعمل، وأن العنف يستشري في كل مكان. وقد وضح جلياً من تصريحات وزير الخارجية السوري في مؤتمره الصحفي الذي عقده في 24 يناير على النهج، فبعد أن سخر بخطة الجامعة العربية وكال لها الاتهامات واصفاً خطتها بأنها استدعاء للتدويل، أكد رفض الحكومة للحل العربي، ومعلناً بأن الحل الأمني فرضته الضرورة على الأرض. السؤال المهم الآن: ما هو الحل أمام شعب يذبح؟ إن الحكومة السورية تتذرع بأن هناك عنف مسلح، ولكن لا يمكن أن يكون ذلك دفاعاً عن النفس بعد أشهر من القتل والاعتقال والتعذيب. وهل يمكن لأي قيادة أن تستمر في الحكم ضد رغبة شعبها الذي يريد الإصلاح؟ علينا أن لا ننسى أن الأزمة التي نتحدث عنها بدأت بمسيرات طبيعية سلمية مطلقة قام بها مواطنون عزل يطالبون بحقوق تضمنها لهم المواثيق الدولية، وجوبهت بالرصاص الحي والذخيرة الثقيلة والاعتقالات الواسعة وانتهاكات صارخة لحقوق الإنسان. إن النظام السوري يروج فكرة وجود أجندة خفية لبعض الدول ضده، وهذا كلام باطل، لأنه يتنكر لرؤية المجتمع الدولي في شأن ما يجري في سوريا نتيجة سياسة الحكومة، فقد تجاوز عدد القتلى الآلاف، ومثل ذلك أعداد المعتقلين، وآلة القتل الحكومية ما زالت تعمل بكل فعالية. لقد تحولت مواكب تشييع الشهداء إلى مجازر، وأصبحت مدارس الأطفال مقرات عسكرية، وحتى دور العبادة لم تستثنى من القصف. لقد بلغ القمع حدوداً لا يمكن تصورها حينما نزعت حناجر مرددي الشعارات كما فعل قتلة إبراهيم قاقوش في حماة، وكسر أصابع رسامي الكاريكاتير المناصرين للحرية كما فعل الذين اعتدوا على علي فرزات في دمشق. إن من المعلوم لديكم بأن مجلس حقوق الإنسان اعتمد 3 قرارات في دوراته 16 و17 و18 أدان فيها سوريا بقوة بسبب الانتهاكات الجسيمة والممنهجة التي ترتكبها القوات السورية، والتي قد ترتقي إلى مستوى الجرائم ضد الإنسانية. كما أدانت الجمعية العامة بقرارها 176 على 66 في 19 ديسمبر بأغلبية كبيرة وبشدة استمرار السلطات السورية في انتهاكاتها الخطيرة والمنهجية لحقوق الإنسان. كما طالب الأمين العام للأمم المتحدة مجلس الأمن بالاطلاع بمسؤولياته واتخاذ موقف موحد تجاه الأزمة. لقد وصل مستوى القتل في سوريا للحد الذي أعلنت فيه الأمم المتحدة أنها لم تعد قادرة على إحصاء الضحايا الذين يعدون بالآلاف، وأنها ستتوقف عن ذلك. كما أن منظمة الأمم المتحدة للطفولة اليونيسيف أكدت منذ أيام أن عدد الأطفال الذين قتلوا في سوريا يتجاوز 384 طفلاً، وهو رقم لا أظن أن أحد يقبل به حتى وأن وصف بما يسمى بالخسائر الجانبية. ولا أعتقد أن أحداً من هؤلاء الأطفال كان عضواً في جماعة إرهابية. ولا يخفى على المجلس بأن المنظمات المعنية بحقوق الإنسان مثل منظمة العفو الدولية وهيومن رايتس ووتش أدانت أعمال القمع التي يرتكبها النظام السوري ضد المدنيين، وطالبت بإحالة الوضع إلى المحكمة الجنائية الدولية للتحقيق في الجرائم التي ارتكبت، وهذا فضلا عما أعلنته لجنة التحقيق الدولية في تقريرها الصادر في جنيف في 28 نوفمبر الماضي
عن قيام قوات الأمن السورية بارتكاب جرائم ضد الإنسانية، وتحدثت عن إعدامات بدون محاكمة واعتقالات اعتباطية واختفاءات قسرية وأعمال تعذيب اقترن بعضها بأعمال عنف جنسي. السيد الرئيس، لقد كان لمجلسكم الموقر موقفا مشهودا في دعمنا سواء على الصعيد الوطني في سعينا لحل مشاكل دارفور ولبنان والنزاع بين إريتريا وجيبوتي، أو على صعيد الجامعة العربية في حرب لبنان أو حرب غزة. ونحن نتطلع بنفس الروح أن يكون لمجلسكم موقفا إيجابيا في مساندة الموقف العربي بشأن الأزمة السورية. أود أن أستذكر معكم بأنني أتيتكم في الماضي لحل الأزمة اللبنانية التي أنصفت لبنان من المحتل، ثم بدأنا في الدوحة المصالحة اللبنانية المعروفة لديكم. إننا نأتي اليوم إلى مجلسكم الموقر لنطالب تحمل مسؤولياتكم بموجب ميثاق الأمم المتحدة في مواجهة المأساة الإنسانية التي تحصل في سوريا، وذلك بإصدار قرار واضح بدعم المبادرة العربية الأخيرة في القرار الذي اعتمده مجلس الجامعة على المستوى الوزاري في القاهرة في 22 يناير 2012 الذي أشرت إلى مضمونه، وأن يتخذ مجلس الأمن كل الإجراءات استنادا إلى قرارات الجامعة وخاصة القرارات الاقتصادية ووقف الرحلات إلى سوريا. إننا لا نطالبكم بتدخل عسكري، ولكن نريد ضغطا اقتصاديا ملموسا لعل النظام السوري يدرك بأن لا مفر هناك من تلبية مطالب شعبه، كما أننا لا نهدف إلى تغيير النظام لأن هذا شأن يعود للشعب السوري. السيد الرئيس، إن استمرار الوضع في سوريا على ما هو عليه يهدد المنطقة بأسرها وينذر بأوخم العواقب ما لم نتدارك الوضع بجدية وفعالية. لقد بذلنا جهودا مخلصة في جامعة الدول العربية لتسوية الأزمة، وكنا نأمل أن يتحلى النظام السوري بالحكمة وأن يدرك بأن منهجه في إدارة الحكم لم يعد منسجما مع منطق العصر، وبالتالي لم يكن بوسعنا بعد أن استمر النظام السوري في نهجه المخالف لمنطق العصر والإرادة الدولية سوى أن نثبت الحل العقلاني للأزمة في الخطة التي عرضناها على مجلسكم الموقر، آملين أن نلقى دعمكم لهذا، وبذلك فقط يمكننا أن ننصف تطلعات الشعب السوري نحو الحرية وإقامة الحكم الرشيد. إننا نطالب المجلس باعتماد مشروع القرار الذي تقدمت به المملكة المغربية الشقيقة، وبخلافه نكون قد أرسلنا رسالة خاطئة إلى النظام السوري تشجعه على التمادي في قمع شعبه، وهو أمر يقود إلى عواقب وخيمة على السلم والأمن والاستقرار في سوريا والمنطقة بأسرها. أشكركم.